السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اختي العزيزة، على سلامتك، واش راكي؟ ان شاء الله تكوني بخير وفي احسن احوالك. حبيبتي، اليوم ان شاء الله ولينا بفيديو جديد تاع البيع والشراء. هذه مدة ما حطيناش، الله غالب، ماشي من عندي، البنات طولوا باش بعثوا لي. donc اليوم عندنا فيديو متنوع ان شاء الله، فيه كذا حاجة. لكان حبيتي تشوفي ولا كش ما تحوسي، بالك كاش ما تلقاي حاجة تعجبك ولا تساعدك. كاين بزاف les articles متنوعين. قلنا اليوم اقعدي الى اخر الفيديو تشوفي كامل واش كاين. كل article، كل حاجة للبيع او تحتها numéro التليفون وين تقدروا تعيطوا لماليها. les numéros التليفون هادوما ماشي تاعي انا، تاع الناس هادوما اللي يبيعوا في صوالحهم هكذا. donc كل article، كل حاجة تلقاو معاها ال numéro تاعها اللي باش تعيطوا. كاين امور بزاف اللي فيهم السعر ديالهم، واللي ما عندهمش، اللي راهي intéressée ما تسقسينيش انا في التعليقات، عيطوا للناس هادو، تواصلوا مع هاد الناس. حاجة عجبتك عيطي لهم في التليفون وسقسيهم. و les prix هادو généralement ماشي fixes اللي يحطوهم هنايا، يعني فيهم normalement فيهم مساعدة الاعضاء، يعني اكبر عدد ممكن من الناس اللي يحطوا عندي les articles يساعدوا في les articles نتاعهم. هذا ما كان، تهلاو في روحتكم، ما تنساوش الاشتراك، تفعيل الجرس، like للفيديو قبل ما تنساو البنات. الله يسجيكم، تعليقاتكم الزينه، وسلام سلام، الى الفيديو القادم. كامل يمشيو normal وملاح. bon، هاد الطابله راني حابة نبيعها، هاي ليك جاية ovale، table cuisine، عندها قجر كبير، هاوليك في ال côté عندها 4 كراسة، هاوليك كراسة، وثاني عندها 4 قجور، هاوليك 4 قجور. اللي عجبتها ولا تعيط لي وندير لها prix شباب. هاوليك ال numéro ديالي.